بالحلقة السابقة قاعدين اني وبنتي ومرتي بالبيت، ومرتي كانت تحكي لبنتي قصة غريبة مرعبة. خطية طفلة يحكوا لها قصة مرعبة بشرفك، صوتهم هلا طلقها. المهم ظلت تحكي لها قصة لحد ما نامت، واخذتها صعدتها لغرفتها حتى تنام. نزلت على مرتي لقيتها مسويت لي تشريب مال بامية. فجأة طبوا على بيتنا شرطة وضربوا مرتي قتلوها. What؟ ما تعرف ليش. واخذوني اني وبنتي ضربوني على راسي، فقدت الوعي. بعدين قعدت لقيت روحي مشمور بالقاع على الشارع، والسيارة مال الشرطة مقلوبة والدنيا ظلمة. مشيت شفت اشياء غريبة لحد ما لقيت قرية مهجورة سمعت بيها اصوات غريبة، لحد ما دخلت ببيت وشفت شايب يرجف. قلت له ها عمو ايش بيك؟ قال لي شبيك English؟ قلت له yes very much. قال لي ما طول طلعت تحكي English، هاك هذا السلاح مال جدي خليه يمك. فجأة انسحل هذا الحجي، ووراها اني هم انسحلت، ولقيت مجموعة مال جثث جوه، وكان يقفز علي زومبي صار له يومين ما ماكل، عض ايدي وقطمها، بقالي بس 3 اصابع. عموما هاي القرية طلعوا لي بيها هواية زومبي، قتلتهم لحد ما التموا علي كومة هم وابوهم البغل، ظلوا يباعون علي وراحوا. صحيح ليش عافوني؟ المهم ورا ما راحوا لقيت مرة عجوزة تباوع لي، رحت اركض عليها قلت لها خير حجية خو ما محتاجة شيء. قالت لي انت ابو البنية الطفلة؟ ترى بنتك موجودة هنا، دور عليها. وسدت علي الباب وراحت. ما ادري ليش سدت علي الباب، يمكن تخاف علي من البرد. وهسه اني قبال الباب. اهلا بكم بالحلقة الثانية من لعبه Resident Evil Village. طبعا هسه المفروض شنو يا شباب؟ اتوجه قبل على ما اعتقد، بس خلوا قبل لا نتوجه قبل نفوت بهاي البيوت نشوف شنو اكو بيها ما بيها. لا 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 شنو هالبيت؟ شنو هاي الشموع؟ شنو هاي الشموع؟ السلام عليكم يا اهل الدار. الله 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 الله، شنو هالتعويذه؟ السلام عليكم. من سد الباب؟ يا جايف هذا. شنو هاي المخدات؟ الدنيا محترجه هنا. واحد هنا متمدد يا عيال. ملاحظة مهمة، طبعا انا عندي مسدس، وعلى فكرة مثل ما قاعد تشوفون الطلق مالتي 999 ما يخلص، ايش قد ما اضرب بيه ما يخلص. راح تسالني تقول لي ليش؟ انا سويته هيك ما يخلص، لانه انا دا انزل اللعبة على مود التختيم، على مود القصة، مو على مود ادور طلق. انا اريد اوصل لك القصة واخليك تستمتع، انت حضرة جنابك شنو ذنبك تشوفني انا قاعد القط طلق؟ احنا نريد نركز على القصة يا عيال، ما نريد نركز على هاي الامور. Okay. ماكو شي هنا، خلنا نطلع. ايش هنا؟ يا اخي اصوات الباب تخوف يا عيال، تخوف. السلام عليكم. الو، خلنا نفتح الخريطة. باعي الخريطة. السلام عليكم يا اهل الدار. Okay هذا غراب طار. هاي شنو هاي هنا؟ ها صخلة. السلام عليكم. نقدم ماعز الحراسة تلك لحماية قريتنا وسكانها، من يقترب منها سيذوق سخط الأم ميرندا. من هي الأم ميرندا؟ شنو يعني انت تخوفنا؟ انت شنو يعني تخوفنا؟ ما اخاف اني، على الانسان ما اخاف. مقبرة يا عيال، ابلع. على الانسان ما اخاف. تعال خلينا نشوف هنا شنو اكو. هنا لغز اعتقد. قلعة دي. منا يودينا للقلعة. هاي تحتاج مفتاح يا عيال، مفتاحين. لازم نجيب مفتاحين، هنا نحط واحد وهنا نحط واحد حتى تنفتح باب القلعة. بس شلون؟ منين نجيب؟ Okay مفتوح الباب منا. ها؟ شكو، بسم الله. على الانسان ما اخاف. السلام عليكم. السلام عليكم. بس تا الام ميرندا هنا. الام 7 وين؟ السلام عليكم. كنيسة، nice. بسم الله. حلو هذا. هذا التمثال نحطه بذيك البوابة تنفتح، بعد يحتاج واحد. اخ بس لا هاي الام ميرندا. ايه شنو هاي؟ لا هاي الام ميرندا. لا اله الا الله، شنو هاي؟ بسم الله. لا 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 لا، من ذولا؟ بحالي لا تطلع لي يا عيال. لا هاي cute هاي المرة. شنو هاي؟ لا ما شنو هاي؟ من هاي؟ لا لك جيب، لك جيب، لك هلا. انه بالطلاق مالتي ما يخلص. العب. بسم الله. ها شنو هاي؟ هاي شنو هاي؟ هاي سن الفيل، شنو هذا؟ تمام، هاي okay، شنو؟ اوه، مكان نحفظ بيه. حلو حلو، هذا المكان نحفظ بيه حتى من ننعلس نرجع منه، او من نطلع من اللعبة ونرجع منها. nice، حلو حلو حلو. بسم الله. oh my god، هاي شنو لك شباب؟ القرية كبيره. Oh my god، وين نروح؟ نطلع قبل نصعد منه؟ نصعد من هنا. هذا طبعا مقفول، يراد نفتحه. منين نفتحه؟ ما تعرف، حيره يعني. نطلع منه لازم اعتقد. السلام عليكم. العب. هاي شنو هذا؟ لا تقول لي يتحرك. ليش ما نطلع ال shotgun شباب؟ ال shotgun احلى يعني، اريح اريح. خاف يجينا واحد نهفه. ها، اهلا اهلا. شفتوا الناس اللي قاعدة تتراكض هناك؟ اهلا اهلا. تعال نطب هذا البيت الحلو، مو احسن؟ انا انسان ما اخاف. احسن. هاي شنو هاي؟ شوف شكو، اكو شي هنا. السلام عليكم. ماكو شي هنا، بس خلينا نكسر هذا. شنو هاي؟ شنو هذا الطحين اللي قصيته اني؟ لا يا الكعبة! الانسان ما خاف. لا يا الكعبة ما خاف. ها؟ hello؟ شفته؟ شفته؟ سد الباب. ايه، سدها سدها. الانسان ما خاف. يا عيال يا عيال يا عيال، هاي شنو هاي هنا؟ ايش قد اكو زومبي؟ لغم. ايه nice، تقدر نزرع لغم. تعال خلينا نطلع لهم. هي خربانة خربانة، هي خربانة خربانة. لك انت شنو انت؟ طلعوا لي طلعوا لي خياس. شفت؟ تشوف؟ تسمع؟ تشوف؟ ابدعت امك. لا بروح امك. اريد اعطس، اطلع، اروح قبل لو اكل نعل. بسم الله. هلو، اسمع صوت واحد جايف. هلا، ها سمعتوا واحد يتريع؟ الو، لغم، اللغم هنا زرعه، لغم اللغم. تعالوا تعالوا خياس. ابن المطي ابلع. موت. وينهم؟ الكعبة. لك هذا هواي. بس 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 خلنا خدمك، بس خلنا خدمك، بس خلنا خدمك. ركض اركض. افتح الباب. Close the door. ها؟ Please. من هاي؟ بعيدي. من هاي؟ Stay back. لا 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 لا. Hurt us. Whoa. It's okay. I'm not gonna hurt you. I'm just glad to see normal people at last. Have you seen any other survivors? No. They're all in Louise's house. And she's not answering and the gate is locked. Quiet girl. He's an outsider. Okay. Oh. Shit, we're sitting ducks in here. Can your old man walk? No. One of the monsters cut him. He's lost a lot of blood. We have to get into Louise's house. سكتي سكتي. شش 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 شش. Must be a way inside. Stay here. Be quiet. Don't move until I get those gates open. Okay. اسكت يا معود، تاخذ زيتنا. اطلع من الباب لو شو اسمه. وهذوك ايه لقطني يمكن. الباب ما تنفتح. Okay شو اسوي؟ وين اولي؟ Hang on, Papa. Hang on, hang on بابا، hang on. Okay. We must do something. تفتح هاي. Okay، اكو هنا ممر، منه طريق. اوه، هذا هنا بيت كبير يا عيال، هذا بيت كبير. مغلق. Nice. تعال، شنو هنا؟ Okay، تعال شوف شنو هنا. ها، هذا محتاج قفل نفتحه. هو العاب. هذا هنا، هذا الثاني، هذا مال الباب الثاني، مفتاح الباب الثاني مال القلعه. شلون افتحه يا عيال؟ هذا شلون ينفتح؟ تعال افتح لهم الباب منه. يلا، let's go. Come on, it's clear. تعالي. Hurry! تعالي، انا عندي ثلاث اصابع ترى. Took your damn time. You're شيب ما عاجبه، ما عاجبه. اللي خام على الحلقه قالوا welcome. اسمه He's not ابوك. used to relying on other ترى people. هينه. I'm sorry. We'll be safe in here, won't we? وش مدريني. Safer here than out there, that's for sure. قديم مثل Hey. هذا. Do you know anything about what's going on around here? It doesn't make any sense. Mother Miranda has always protected us. Nobody's answer. من هي الام ميراندا؟ بس اريد اعرف. Father, دموت يا معود، دموت، انت وجودك we have to get اذيه. inside. Okay، تعال قولي لي شلون افتح هاي، شلون افتح هذا؟ اصمت بابا، اصمت، اصمت. Hello? Anybody home? Maybe a familiar voice. Louisa! Open up! It's me, Elena! Stop shouting. You'll draw the monsters. Julian, calm down. Who's this? A friend! Stay back. اخ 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 اخ. Father! For God's sake, Julian, let us in. No, they'll smell the blood. You'll endanger us all. My father will die out here. That's not my problem. What's going on? These people want to let a dying man into our home. Come now, these people are our friends. Go on, go inside. Come now. This way. You're not Uh-oh. from this village. No. I'm Ethan. Yulian, go make yourself useful and check the grounds. I said go! قوم امشي، روح عفن. Well, if Elena trusts you, then so do I. Come inside, Ethan. رحم الله والديك، رحم الله والديك، طلعتي شريفه، شريفه. Wait here. I'll check on the others. رحم الله والديك. Okay، حلو، هذا مكان نقدر نخزن بيه. Nice. سوي حفظ بسرعه هنا، حتى شنو من ننعلس نرجع منه. عندك بيت ومرتب ونظيف. هاي شنو هاي؟ لويزا، لقد اقتحموا المكان مجددا وسرقوا المزيد من الماشية، لا أظننا سننجو في الشتاء بهذا المعدل. أرنست ما زال مفقود أيضا، لم نجده في مكان عمل. هل هجرتنا الأم ميراندا؟ من هي الأم ميراندا؟ واحد جيه شلون؟ بس دقيقة، خليني أشوف شكو هنا الحين. ثواني ثواني، خلينا نقرأ. Okay، nice، حلو. هاي صار مو مشكلتنا، مو مشكلتنا. هذا واقفة واي، وينك؟ عفتي بنت من هذول؟ هذا شنو؟ لويس الثالث عشر هذا؟ من هذول؟ ليش يحسون ذولا من غير زمن؟ ليش يحس حياتهم قديمة؟ بس لا، عندهم صور. هاي العجوزة، من هي العجوزة؟ بس هاي الأم ميرندا. هاي شنو صفنتي؟ Come inside, the others are waiting. حط زولية حلوة. قاعد تشرب؟ Outsiders, you're gonna get us all killed. Quiet, Anton. He helped Leonardo and Elena. We were doing fine by ourselves. Please, Ethan, take a seat. رحم الله والديك، والله شريفة هاي الحجية، شريفة. Is this all شريفة. that's left? From your entire village? All that's left. All that's left? There is no one left. ايش بيه هذا؟ A worthless invalid. A stupid, wailing bitch. And you! You drag a bloody man and an outsider in here like it's nothing? And expect to be all safe? There is no safe! Every sorry bastard out there has been ripped in half. But tomorrow? اسكر اسكر. Tomorrow we'll all be dead. Just like her damn husband. The Put a sock in it, Roxana! That's enough! هذا ما حد This house اللقمة على has حلقه. protected my family for generations. And drunk or not, you are all welcome and safe in here. Whatever. Can someone please tell me what the hell is going on here? We don't know. One day we were a quiet, devout village, and the next, the monsters came and attacked us. And they kept coming. Wait, Louisa. Where is your husband? Did they? No. No, he is out there. Somewhere. He went to get help. Okay. Yes, that's it. He went to fetch help. Let us pray. For him. For all of us. ادعوا ادعوا، بلكة الله يفرجها علينا، ادعوا. Come. Gather. ايش شنو هاي؟ هذا صاير بي هذا. يلا اعطيها ايدك، اعطيها ايدك، اعطيها اصابعك. Great ones, hear our voice. Together as one in reverence. وش شنو الدعاء هذا التعبان؟ Call on thee within the endless dark to deliver us into fate's hands. As the midnight moon rises on black wings, so we make our النهاية، النور في sacrifice النهاية. and await the light at النهاية. the end. And in death, سنمنح المجد أيتها الأم ميراندا. Miranda. Okay. Now, the tea should be ready. Come help me, Elena, please. That prayer. I've heard it before. There was an old woman near the graveyard. You mean the hag? Dumb bitch is crazy as a bag of ما rats. تعرفوها There is الحجية. wisdom in her devotion, though. And I hope it protected her as it shall protect us. Okay، وش بي هذا؟ What are you doing? هاي تحول، حرقنا هذا المطي. You okay? حرقنا المطي. يمه. Elena, no, stay back! ابوك حتى ابوك شو الناصر، الناصر تحول، هذا تحول. ولك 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 ولك، اجب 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 اجب. Let him go! من ضربه هي؟ أوه. I said no! اي شقي شق. Oh my God. I'm so sorry, Father. طني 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 ال shotgun، طني ال shotgun. That wasn't your father anymore. You did the right thing. لك هذا شنو هذا بسبع ارواح؟ Elena, Elena, no! There's nothing you can do! Papa! This entire place is collapsing! مو قتلتي يا بابا؟ شنو بابا؟ سوي له هيك، سوي له هيك، bye bye. You couldn't save him. He was already gone. Leave me alone. No, وش بيه هاي؟ we're getting out of here. Together. Okay، خلينا نشوف شكو هنا. Gotta get out of here. هاي السيارة ما اقدر اسوقها يا عيال؟ ايه اقدر اسوقها بس خل ندور بالمكان. دقيقة. السلام عليكم اخوان. فواكه. لا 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 لا. اخ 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 اخ. خذ مفك البراغي من حقيبة المفاتيح إذا كنت تحتاج إليه. هنا حقيبة المفاتيح. شنطة المفاتيح. Where is شنطة المفاتيح؟ كنت شفت هذا؟ اي nice، كل شيء ماكو. اي nice، ما لاقي. Okay حلو، مفتاح السيارة يا عيال نجيبه. مفك مال حلو، نقدر نفتح اعتقد هذيك الفتحة مال المفتاح الثاني مال باب مال القلعة. فهمتوا؟ فهمتوا ان شاء الله، فهمتوا. انا احط لكم بالشو اسمه. خلصنا هاي، شوف بعد شكو هنا. العاب البيت احترج. If we could just get through this wall. شلون نعبر من هذا الجدار يا عيال؟ نقدر نصعد فوق؟ لازم اكو طريق فوق اعتقد. Damn, the fire's moving fast. Oh my God، تعالي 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 تعالي، نصعد، تعالي، let's go، okay. What are you thinking? Step تعالي. back. We can bust out with this. Let's go. Okay، يلا. أوه. ما تفيد يا عيال، ما تفيد، ما ينكسر الحايط يا عيال. السيارة احترقت. اي والله السيارة احترقت. Okay. اخ لا. يا ايثن، ايثن دمر ايثن. Ethan, are you all right? I'm fine. Let me back up again. The fire. There isn't لك لك any لك، الدنيا time. راح تحترق. Nowhere to go but up. اصعد اصعد، اي مو قلت انا لازم نصعد لي فوق. صعدي. Grab on. Hurry. يلا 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 يلا. Let's move. صعدي، على شو صعدي صعدي. Don't worry. And try not to breathe in the smoke. I know. Thank you, Ethan. You're kind. تقول انت عطوف وقتها. I hope your family is safe. I do too. Once we get out of here, maybe you'll get to meet them. Okay، اصعد منه، اصعد منه. Okay. Come on. It'll هاي hold. جيب ايدك، جيب ايدك. Okay، اكو فتحة منك. There. حلو. That's our way out. Thank God. But what then? The village is still full of monsters. We can't fight them. There's too many. بس اسكتي. Hey, don't talk like that. We'll find a safe house to put you in until I can find my daughter. My hunch is she's in that old castle. No. That place is full of nothing but blood and death. And I don't want to be alone while you're... تعالوا وياي. Father? هذا ابوها، شنو شايف هذا؟ That's not him. Not anymore. He said my name. Father! Wait, it's not safe. كذاب كذاب يا غبية. Stay there. اخ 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 اخ، الله يطيح حظك حظ Come ابوك. on. Give me your hand. ايش بيها؟ Ethan, go. Save your daughter. Elena, don't give up. Reach for me. Damn it. غبية غبية، عفتني Why وحدي. is everyone dying on me? حظك ما ادري شلونه. This is just too much. تحمل تحمل، قول يا الله تحمل. بعيدة بعيدة والله، خطير قهرني شباب. ايش تسوي؟ يلا ايش تسوي؟ Don't get it. تعال نطفر منه. Okay، bye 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 bye، يلا قولون bye This bye. place has gone mad. Why the fuck is this happening again? Shit! Okay، بس لازم نخلع منه، ننزل. اخ شنو، خلينا نروح نجيب، نفتح هاي. شوفوا عندي ما طول عندي درنفيس، نقدر نفتح هذا المتشين هذا. ايه حلو حلو، جيبه جيب الكاس جيبه عشان نقدر نفتح البوابة مال القلعة. ايه بقى افتح بوابة القلعة. حلو. شو الكعبة، اكو واحد يضرب طلق. Who's there? Stop! Mother Miranda! Hey! هاي الأم ميراندا، هاي الأم ميراندا. What was that? هاي الأم ميراندا هي هاي. هاي الأم ميراندا. بسم الله. حلو، منها مقفولة. وبعد اللغم مالتي مزروع. جيب الشوتجان، خليها بيدنا، احتمال نحتاجها بعدين. وذيك العجوز لو الام ميرندا. هاي العجوزة. حجية حجية، تحكي لي شكو ماكو. Yes. Death has visited them all. ايه ايش هاي؟ ايش هاي؟ شنو قلت لك هسه شو اسوي لك؟ شنو نرجع البوابة القلعة على ما اعتقد. شلون نرجع لها؟ ومنين نرجع لها اصلا؟ من هنا اعتقد، من الطريق من هنا. okay هاي البوابة. شنو نفتح هاي البوابة؟ نحط تمثال الشيطان. okay اعتقد هيجي. okay هيجي هذا شكله. okay نحط واحد هنا، تمثال بتول. بتول لو بالعرض. قد سخيف، مو وقتها كلش. okay افتح لي البوابة. نعم بسم الله الرحمن الرحيم. okay هاي غربان. شلك شي شوي تخوفني كلب. هذا وقت الغراب يعطيني فلوس. حلو. oh my God شباب، ايش كنا راح نفوت القلعة. يا الله يا الله يا الله، شنو هالمكان؟ شنو هالمكين؟ السلام عليكم اخوان. هلا هلا هلا. شنو هنا وشنو هنا؟ هنا باب وهنا ما ادري شنو. حلو حلو، هذا مصعد. حلو ماكو شي. Well well. ها ها. Didn't think anyone was left. شنو هذا؟ Must be pretty tough. من هذا؟ Who the fuck are you? Oh, you're not local. ايه مو منا. Mother Miranda's gonna love you. هذا شنو هذا؟ هذا شنو هذا؟ ايش حط بيه؟ شنو هذا؟ ساحر هذا شنو؟ Wait, you're whining. We're almost there. من هذا؟ وين وداني؟ اللعبة مليانة أحداث يا عيال. The man is of no real use to anyone else, and my daughters do so love entertaining foreigners. Furthermore, I can show you the mortal to house. شوف صورتها. My daughters and I shall deliver to you the finest. Way ugly! I want to see. He's awake. Both of you shut the fuck up! What? Where? You mean you'll screw around with him in private? And where's the fun in that? Give him to me, and I'll put on a show that everybody can enjoy. Ugh, so gauche. What do we care for bread and circuses? The man-thing's suffering is assured. Yak, yak, if a man's dick is cut off in the castle, blah, blah, blah. I've heard all your arguments. Some of you were less persuasive than others, but I've made my decision. Heisenberg, the man's fate is in your hands. Mother Miranda, I must protest. Heisenberg is but a child, and his devotion to you is questionable. Give the mortal to me, and I will ensure he is ready. Shut your damn hole! And don't be a sore loser! Go find your food somewhere else. Quiet now, child. Adults are talking. I'm the child. You're the one who's arguing with Miranda's decision. You wouldn't know responsibility if it was welded to keep glory! One day your head might actually fit your ego! Fight, fight, fight! Hey, don't I get a say in this? Silence! My decision is final. There will be no argument. Remember from whence you came. Thank you. Huh. Lycans and gentlemen, we thank you for waiting. And now let the games begin. شو يسوون بيه؟ See what you want there. Ethan Winters. Get ready. No! الكعبة. 9, 8, 7, وين ولي؟ 5, 4, 3, 2, 1. Time! اركض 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 اركض. لا تحت امك. وخر. That's right. Run for your life. شلون يلعبون بيه يا شباب؟ قابيل. لا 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 لا. اطلع منها اطلع منها. تحت امك افتح الباب. واحد وراي واحد وراي، متأكد انه واحد وراي. Very nice, Ethan. لا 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 لا، بعد هنا. واحد وراي، مو واحد وراي. هذا البغل. البغل. اخ. الكاميرا اعمل امك. يابا وين طبيت؟ شنو المغارة؟ يابا كلها جوا القاع. اخ. You're still alive? Impressive. اخ! انت تدوس علي. وين اروح؟ دعت امك وين اروح؟ منا منا. تعال. لك انزل. ايه. هلا والسلام عليكم. اركض. You truly are as strong as they say. Okay. Okay. You didn't think I'd let you get away. Gotta keep Father Moreau entertained. وين اروح؟ So now it's time. وين اروح؟ ماكو مكان. ماكو مكان شباب. وين اروح؟ وين اروح؟ Nothing like fresh American ground beef. شنو هاي؟ صار بيه؟ Too close. Oh my God. Wait, do those freaks have Rose? اخ بنتي هنا شباب، تخيل بنتي يم ذول المخابيل. تيم صار بيه. ثواني شباب. كل صناع اللعبة رهيبة، متعة، حدث ورا حدث. اوه شو هنا؟ فلوس، ما ادري شنو نستفاد بالفلوس، ما اعرف، بعدين نعرف. اشياء قلوباتها مع التصوير حاطين هنا. Okay زين، يلا فتحوا القفل مال ايدي. اوه زين عندي سلاح، زين سلاحي وياي. Yes yes yes، حوالي اخذوهن. ها؟ شنو هذا؟ العاب، سجل لنا هدف. العاب، باوع باوع، هذول اللي معذبيهم قبلي. Oh my goodness. اركض. شنو هالمغارة هاي؟ باوع هاي كلها انا اعتقد جوا القاع، جوا القصر اعتقد. بسم الله، ماكو شيء. رجعت لنفس المشين اللي لزمني بيه. ايه من دافتح هذا المصعد وجاء العاب. لعد لو طالع منه بوجهه قبل كان صار ايش لقيت؟ لو قبل فاتح هذا المكان. Oh my God، جوز كان طلع بوجهي ايه جوز كان ضربني منه. افتح الباب طب يطلع بوجهي، عرفت السالفه. Okay خلينا نفتح هذا المصعد. Okay حلو، nice. Okay فوت. باع المشين، باع. بسم الله. هاي شنو؟ كل ساعة القى واحد معلق. بسم الله، هذول وين معلقين؟ السلام عليكم. بس كل ما تتحركون. ها؟ سمعت واحد تريع؟ هذا الغراب. شقيتني شقته، شقيتوني شق. لقيتوني شك، تعالوا اخذوا مكانكم فلوس. تعالوا شوفوا فلوس باليورو، باع 440 ليو، عبالي يورو. هذول بس لو حقيقي، هذا حقيقي، حلقين ناس حقيقيين مسوين فزاعة. يا باع الاجواء، اللعب، باع القصر، باع القصر. شنو هذا؟ I've been waiting for you, Mr. Winters. اخ، من هذا؟ How do you know my name? Anyone who is anyone has heard of the likes of you. A hero searching for it. مشهور اني، دا ادور على بنتي، يلعب. His daughter. Though I must say that castle arouses suspicion. Yeah, and so do you. I am but a humble merchant. Here? Oh, forgive my manners. Call me the Duke. Now to business. Weapons, ammunition, healing حلو. Salves, anything you desire. حلو. I can provide. حلو، هذا يبيع لي. بس السؤال، ايش عجب انت ما يسوي لك شيء؟ انت تاجر هنا؟ Seeking something in particular. A gift has arrived for you, good sir. حلو، اقدر اشتري منه. شباب، اقدر اطور المسدس مالتي. العاب، اقدر اطور ال shotgun مالتي، بس ما عندي فلوس. وهذا شوف العاب بليزر هذا. ها صفق لي، تعال. بس شنو يعني؟ شنو نسوي احنا؟ المفروض نروح لي قدام غير؟ Okay، ما طول رقالي الاسلحه يعني اللعبه راح تصير اصعب. Let's go، جايكم. وينها بنتي؟ بنتي روز وينك؟ بسم الله، تعالوا لهالباب، لك تعالوا الباب بعد ما اخاف. لا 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 لا، طبنا القصر، اعتقد طبنا بوابة القصر. اي nice، بس كان مو بوابة قصر. Could Rose be here? قلعة ديميتريسكو. Okay، بكى ترى نلقى بنتي هنا. شنو هذولا؟ شنو هاي؟ ثلاث بنات، بيلا وكاساندرا ودانييلا. العب، بس لازم راح يطلع لي، بس لازم راح يطلع لي. عندنا هاي بوابة مفتوحة، حلو. بس اكو شنو هنا عندنا؟ شنو هاي هنا؟ لا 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 لا، اريد مكان خزن بيه. ماكو خزن هنا؟ ندفع حتى نصعد فوق بفلوس. ليش؟ بدي اعرف. شوفوا هذا المصعد ادفع فلوس هنا، شوفوا حتى يشتغل المصعد بفلوس. بس شنو وين يوديني فوق والطريق منا وين؟ بس اريد اعرف. ها قاعة المدخل شباب اللي انا بيها. بس شنو هنا؟ احا، هاي شنو هاي هنا؟ لا هنا تلاصة هنا، خلينا نصعد بالمصعد بعدين نرجع. هنا مغارة شباب. شوف المصعد وين يودينا. دقيقة، هذا اشتغل اصلا. ادفع. شنو لا شيء يحدث، يعني ما غير طريق بس من هناك. Nice nice. ليش لا شيء؟ عاطل يعني مثلا؟ عاطل، يمكن عاطل ما ندري. تعال. بعد ما اقدر اطلع. حلو حلو، بعد ما اقدر اطلع شماله يلا. Nice nice nice. تعال شوف شنو؟ كل شيء ماكو. ليش تفتح بس مجر واحد؟ ليش بتفتح ذني كلهن؟ ما ينفتحن بس هذا. تسمع صوت طقطقه. عندنا باب جوا وباب منا. شوف هاي الباب اللي منا. انه مغلق من الجهه الاخرى. اي nice. شنو هذا؟ بسم الله. ماكو شيء هنا. حلو، نقدر نكسر ذني. اي nice nice. هذا من هذا النوب، النوب العينتين. الو الو الو، قصركم مرتب، قصركم خوش قصر. شنو مراية ما دا اشوف بيها روحي. شنو خافاني شبح. السلام عليكم. هاي شنو هاي حاطه يدك على بطنك؟ Okay، السلام عليكم. ها ها واحدة صيحت. الو سلام سلام. نرجع. طب منا لو منا لو فوق. هنا الكارثة. طب منا اها مقفول. اي nice nice nice. طيب شنو هاي؟ احجب نظرة الملائكة. شنو؟ ها شنو احجب؟ ما لها. ها؟ يمه منو ذني؟ ذني البنات تتناثر بالصورة. يمه ابدعت امك والله انا فقير. اخ عندي هواي متابعين على لسته. اسوي لك دعم. Man blood. انتوا تشربوا بشر؟ شيشوني. وشنو اللي يضحك؟ شنو اللي يضحك؟ شنو اللي يضحك؟ شنو اللي يضحك؟ حشرات ذني. I bring you fresh prey. You are so kind to me, daughters. اخ هذني بنات هاي الطويلة. Now, let's take a look at him. Well, Ethan Winters. تعرفني. You escaped my little brother's idiot games, did you? ايه. Let's see how special you are. Yes, mother. Yes, mother. Yes, mother. شنو هاي بر الوالدين اللي عندكم؟ رحموني. اصابع عندي رحنا لامك. ما طيب ما طيب. مر. Starting to go a little stale. Then let's devour his man flesh quickly, mother. I am the one who captured him. Now, daughters. First, I must inform Mother Miranda. But later, well, there will be enough for everyone. Put him up. شو متحمس؟ Oh, be careful what you wish for, Ethan Winters. ايش طول هالمرة؟ Wait, what are you doing? Oh my god. شو راح اخلص روحي؟ انت بس تخيل، بس تخيل. اوه وعيني. اوكي. اخ. اي. اخ بداعت امك. اخ. كنت Crazy butchers. ويلي ويلي سوى بي، ويلي ويلي ويلي. ايه حط هاي، حط الدواء، حط اخ هذا دي، اخ بعد الم بالزايد هذا الديتول. Oh my god صار بايدك. على فكره بالموسم اللي قبله انقطمت ايده، ما اعرف شلون لزقها. Okay سلاحي حلو، سلاحي وياي. اي دفى، خلينا ندفى، الدنيا بارده. اي الدنيا بارده. حلو هاي فراش الام، هذه غرفه ميراندا. يا ميراندا العفو، هاي غرفه هاي المره الطويله. Nice، خلينا نطلع. تعالوا جايكم، تعال العب. هاي شنو هاي؟ عبايه هاي؟ اشياء ياكلون ذول، اشياء لعبان نفس. باوع باع حلقهم ملغمط فيشربوا بالكوب، باع اللون. Oh my god. نشوف شنو هالفتحه. لا تقول لي يطلع لي شي رحمه دينك. هذا واحد ابو طحين يبيع طحين يمنا. Okay هسه شنو نفوت بهاي الفتحه من هنا. اسمع هذا واحد يبيع طحين. بيا حالاني. غراض عتيقه للبيع، غراض عتيقه للبيع، بيا حالاني. تخيل بهالزلق ويفوت من يمك غراض عتيقه للبيع. تخيل انت بموقف مرعب وتتذكر شعار بينا شعار، شو يصير بيك؟ تضحك تبكي ما تعرف. Okay اسحف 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 اسحف. اشوف الجريدي، الجريدي. بسم الله بسم الله. نه اكسر هاي، هي خربانه خربانه. لا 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 لا، هاي بنتي هاي، كأنها بنتي، كأنها بنتي هاي بنتي. اوه خاتم، خاتم عين كست. Nice nice. افتح الباب، افتح الباب. العاب. اطلع منه، اطلع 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 منه، اطلع. ان شاء الله ما نلقى واحد. Okay ماكو شيء. نكسر هاي. Okay ما بيها شيء. اكو صوت. ها انسدت الباب. اي nice الباب انسدت. وينها؟ الباب وينها؟ اختفت الباب شباب. تسمع الباب وين؟ اطلع منه لط. اخ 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 اخ، اسمع اصوات، اسمع اصوات. اطلع منه. حلو. رجعت لنفس المكان. Where have they taken Rose? بس قبل لا اخذ الروز خلينا نشوف شنو هالمكان من هناك. هذا الباب شنو هاي؟ وين تودينا؟ شنو رجعت لنفس المكان؟ رجعت لنفس المكان. حلو حلو. بس فتحت هاي الباب، فتح الباب. حلو، يعني فتحنا الابواب يعني. nice. عموما خلينا نرجع من هنا لنفس المكان. هاي شنو هاي؟ اوه هاي هنا تماثيل، 4 تماثيل، يعني 4 مفاتيح نحتاج شباب. 4 مفاتيح نحتاج. nice. ما قريت هاي شو. احجب نظرة حينها فقط ستحظى بالخلاص. يقول لك احجب نظرة الملائكة المعمية وحينها فقط ستحظى بالخلاص. هذن الملائكة اعتقد نحط لهن رؤوس يعني اعتقد حتى نخلص من هذه الهوسة كلها. okay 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 okay. اعتقد الطريق فوق، صعد بالقصر فوق. okay شباب، هاي شنو هالباب؟ فتحنا الباب. حلو. بس اوقف قبل كل شيء، شي صعب. شنو الفوق وشنو منه؟ دقيقة، كل شيء منه وكل شيء فوق. ما اضوج اعوف باب وراي شباب، لانه مغلق من الجهة الاخرى. اذا عندنا طريق فوق، نصعد فوق يعني. الطريق فوق، الطريق هسه فوق. قابلنا توقف الام ميرندا تبوع العالم. هذا قلقتيني انت الثريا، قلقتيني. الطريق منا لو منا لو منا. ها مفتوحة. okay منا شنو؟ خلينا نطب هالغرفة. okay شنو هذا؟ okay هاي هم اكو مفتاح حتى ينفتح هذا الشيء. اي nice nice. ارجع ارجع ارجع. عندنا طريق منا وطريق منا. انا شاك الطريق منا، بس خلينا نفوت منا ونشوف شنو السالفة. هذا السكوت ما قبل العاصفة، تلاحظون الهدوء اللي انا بيه؟ هذا الهدوء كله وراه سالفة. يمه يمه، اعتقد هنا نحط العين. ايه يمه اكو جهال. قبل لا كل شي خلينا نكسر هاي. nice nice. حضر ال shotgun واصلخ العين. هاي خاتم العين نحطه هنا. شنو؟ يقول لك لا يمكن استعماله كما هو. اعتقد لازم نطلع العين من عده. شلون نطلع العين من عده؟ يبي يصير نكسره؟ ايه فتحته، طلعت عين. إيه nice. هسه شنو؟ تعال حط له العين. هسه صارت، عرفت؟ شوفوا طلع المحبس وتشلع منه العين وبتقعدها. هلو هلو هلو، انت وجهك مو راحة. بسم الله. هلا جن النسوان، جن الخيسه، جن الخايسات بنات. هاي اخ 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 اخ. طبعا بيدي قام يطلع من ايدي. هلو مش عليك، امشي عليك. وين اروح؟ وين اروح؟ الله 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 الله، وين اروح؟ وينها؟ Just like that. هاي باب مقفولة. وين نروح؟ I can't hold back any longer. هاي غرفتها، انا طبيت بغرفتها حقك. افتح الباب. You will look wonderful mounted in our hall. وينها؟ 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 ها تعال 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 بلعي. نطفر منه، خلنا نطفر منه، خلنا نطفر منه احسن. آخ! خلصت منها؟ هيك خلصت منها يا عيال. شنو هالمكان المعفن؟ يقول لك 9 يوليو سنة 1958، اليوم هو أول يوم لي للعمل في القلعة. الله الله الله، هاي الرسالة من 1958 مال واحد استوى يشتغل. لقد اندهشت عندما وجدت أن كل الموظفين الآخرين نساء. وات؟ نبهنني ألا أثير غضب السيدة أو بناتها إطلاقا مهما حصل. اللي هي هاي الطويلة وبناتها. okay، كان الأمر شديد الغرابة. يقول لك لقد مر أسبوعان على عملي في القلعة وأنا خائف. هاي بنية هنا تشتغل وأنا خائفة قليلا. لقد أخطأت عاملة أخرى تدعى أديلا فقطعت الآنسة دانييلا وجهها بالسكين. Oh my God. وليلا أستطيع سماع نحيب، يعني بكي، وكان هناك أشباحا تتجول في الأروقة. أريد العودة للمنزل. Okay، لا أعرف ماذا أفعل. اشتكت الآنسات أن الجو خانق وحار، ففتحت النافذة فتحة صغيرة. صرخن في جميعا في نفس الوقت: اغلقيها اغلقيها. البنات، من بناتها يضوجن اعتقد من ضوء الشمس او الشبابيك. اغلقيها اغلقيها الآن، انا خائفة من ان يحتجزنني في القبوب الأسفل ولن يراني أحد مجددا. لا أعلم ماذا أفعل، لا أعلم ماذا أفعل. Oh my God. هنا كانت اكو عاملة تشتغل بهذا المكان، ولاحظت تصرفات بهذا القصر غريبة، وخايفة انه هي راح تنحبس بهذا المكان اللي انا هسه راح اطب له. بسم الله. لا اسمع صوت اغنية، ما ادري موسيقى. هلا العاب. شنو اكو وحدة جوا؟ هلا هلا، معقول هاي المرة اللي هسه هنا بعدي مني؟ هاي الأماية، هاي الكعبة، العاب، هاي أمهم. هاي مو الأم ميرندا شباب، هاي أم ذن الثلاثة. Oh my God، شلون راح أخلص منهن؟ شوف اكو طريق منا. لا لا لا، شنو هذا نبيذ؟ اكو طريق منا، اكو طريق منا. الباب اقدر افتحها؟ انقفلت. حلو، يعني الطريق منا. الخرا هاي شلون قاعدة هنا؟ اركض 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 اركض. شنو هاي يا اخي؟ شو معبين؟ هذا ما اعتقد نبيذ شباب. Oh my God، شنو هالمشين؟ هاي ساحة التحرير؟ لا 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 لا، وين اعطي وجهي شباب؟ هذا اعتقد شباب شنو؟ ثقب النور كاتب لك اللي هو هذا الضوء. لازم نحرق ذني. Okay okay okay، عرفت. حلو، ال nice. مخيخ هناك، مخيخ. حرق هاي. حلو، okay okay okay. فتحت البوابة. Nice. باع على الغاز، باع على الغاز. بسم الله. ثقب النور، عرفت السالفة بالضوء. شنو الظلمة يا عيال؟ ماكو ضوء؟ Okay، شغل ال globe. شنو هذا؟ سجن هذا؟ لا اله الا الله، لا اله الا الله. شنو هاي؟ ادوات مال شغلات يعذبون بيها. Oh my God، بهذا هذول شو مسوين هنا؟ شنو هاي؟ ساعدني اخي. Oh my God، help me brother. شلون خل اساعد روحي؟ يعني حلقي مشؤوء. اكو شي هنا شباب. ها ها، هاي شنو هاللغوة الجايفة هاي؟ يمه هاي الباب وحدها. شنو هالخيسة؟ ايه شنو هذا؟ هاي ليش الباب تنفجع وتنسد؟ بسم الله. يشكو شبيك؟ شلبتي؟ بسم الله. Okay، اعتقد الطريق منه. Okay، هذا قاعدون. اخ، واحد فوق هنا تشوفون. بسم الله. Hello hello، انا عرفت اكو شيء فوق، شفته معلق. بسم الله. ها، بداعت امك ما بداعت امك. لا ايش قد بطيء. ابلع ابلع ابلع. وبعد وبعد وبعد. شنو هاي؟ لا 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 لا. اكو Come on man. ما اريد موسيقى بدعت امك. غبي. شنو هذا؟ اخ اخ شنو هالمكان؟ ما اقدر افوت، مو؟ ما اقدر. ابي يابا ال shotgun هاي عشق، ال shotgun عشق. بسم الله. بسم الله. يسرى يمنى يمنى يسرى. مقفول. Nice. كافي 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 بنت الطرقة. ما وجهي. Oh my God. وقحاني. تعالي تعالي خلي اشك حلقك. ليش؟ اضرب! صح صح صح. شنو هاي؟ تحت امك. لا لا تضحكين، بس لا تضحكين. افتح الباب. Where are you going, little one? Bullets cannot harm. الزجاج. زوج هاي ما تقدر. You stupid man thing. شب شب. امشي لك. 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 على صوتها. على صوتها. Yes. شو عندها؟ حلو. على صوتها يا عيال. مو قلت لكم ما قرأت الرسالة قالت هي من فتحوا الضوء مال النوافذ ذني ضاجن. عرفت نقطة ضعف بابا. نلعكم الخيخ. Okay. Oh my God. شنو هاي؟ مشهد هذا. سانجويز بيرز بيزيز ما شنو نسيتها. انا طريق نرجع مريض من هنا. تعالوا طلع ال shotgun يا اخي. ال shotgun اسطورية وربك. بس ما جربت هذا المسدس شباب. باع لعب سجل لنا هدف جول. افتح هاي. شوف شنو هاي؟ شنو هذا؟ حلو مال مسدس ارتداد. السلام عليكم. اوه هذا مغلق. اراد لنا مفتاح يعني منا هذا الطريق منا. بسم الله. رجعنا للقاعة الأساسية أعتقد، صح ولا لا؟ القاعة الأساسية أعتقد. Okay عندنا هنا ما أدري شنو، يمكن مفتاح. فتحناها هاي. صح بس هنا ما أدري شنو عندنا شباب. نحط هاي. إيه هاي الزجاجة هنا نحطها. إيه nice. لازم ينفتح الباب. العب سجل لنا هدف goal. Okay nice. مفتاح يخبل هذا المفتاح، يخبل، يجنن مسقول يجنن. Okay اعتقد اخي بالنوم نيتي طب لنا اشوف شكو، بس انا خايف. خليني اجي من هنا. هي خربانة. هي خربانة. مغلق من الجهة الاخرى. ماكو شيء. ماكو شيء. هي خربانة. ما اقدر اقفز منها. اعتقد لازم ننزل على الجو على هاي الباب المقفولة. اوه هاي كل ساعة تطلع صوت هاي تدوخ يا عيال. اعتقد اكو باب اللي هي. ها. ها يا عيال، هلاو، شلونك؟ شلونك بنت الطرقه؟ تعال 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 تعال، شو اسوي؟ شو اسوي؟ وين الطريق؟ تعال هنا، هذا T7، تعال هنا. تعال. تعال هنا، هذا ضوء، تعالي. بس جبينه. جبينه بنت ال هاي، مو هاي الباب؟ اي هاي. اي افتح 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 افتح. افتح رحمة دينك، هاي الباب. ايه ايه النور يا الضوء يا الجمال يا الطبيعة الخلابة. وين نروح؟ وين نروح؟ اعتقد من هنا هسه انا ببطن القصر، بنص القصر، اذا تشوفوه هذا القصر بنصه اني هسه. ها okay، اكو ممر هنا، اكو ممر هنا اعتقد. هاي منا شنو؟ ما شفنا هذا المشين. اي والله ما شفنا هذا المشين. okay nice. هلا هلا حجية، هاي عمية ما تشوف. nice، صعد لها شباب. فوق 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 فوق، تعالي. اني الك اني الك اني الك. oh my God. وين هاي اختفت قبل تركض ركض. Have you done to my daughter? عرفت اني قاتلها. لا يا عيال، هاي هنا هي. اوه تحتاج باب، مفتاح. خريطة، عندنا خريطة. nice، باع الخريطة. nice. يا اخي شنو هالبحيرة؟ لا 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 لا، ذولا كلهم، ذولا كلهم الخياس. اطب جوا لو ما يصير. شنو هاي؟ اوه ندور التمثال. حلو، هنا لغز، هناك لغز يا عيال، لازم نلقى فد معلومات، كتاب. oh my God، هذا لغز، لغز حتى الباب تنفتح يا عيال. عندك هذا يتحرك. ايه طبعا هنا انا خاتله هاي الامايه، ما اقدر افتح عليها الباب، لازم نسوي هذا اللغز. بس هذا اللغز شلون اسويه ما ادري. اكو معلومات هناك. nice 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 nice. لا تهتم النساء بالتقدم الرجال، ولكن لابد للفقراء أن يؤدوا دورهم ليعطوا سيدهم أفضل ما لديهم حتى يتدفق الشراب. فهمتوا شيء؟ ولا أني؟ يقول لك لا تهتم النساء بالتقدم الرجال، ولكن لابد للفقراء أن يؤدوا دورهم. أوه هاي شلون اضراط؟ أعتقد لازم نوجههم على هذا العينتين. إيه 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 إيه، يعني لازم نوجههم على الرجال هذا الخايس. اعتقد ما ادري. okay نخلي هاي تباوع عليهم. okay هاي شلون كلاوات هاي؟ فر هذا الرجعة بنفس مكان. شلون هسه ناكل النعل؟ هاي شلون؟ فر هاي عليها، تعالي فرج عليها. ايه سويتها. اي لعب، عرفت. هاي الخادمة تصب الهاية. فتحت هاي الباب. nice، هاي الخادمة تصب الهاية، وهذول يخدمون السيد. okay تمام. انفتحت لنا بوابة جديدة جوا. ماكو مكان اخزن بيه يا عيال، اريد اخزن، اريد اخزن. اخ العاب لك. هاي شنو؟ What the hell? What the hell يا اخوان؟ What the hell? okay شلون اعبر؟ ما اقدر اعبر. اعبر يا اخي اعبر، ما يقفز. يمكن منا، اي منا. هاي شنو هاي؟ هاي شنو هالقمز؟ هاي طلعوا لي من القاع. nice. اخ اخ oh my God. ها ها ها. شبيك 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 وجه الدبس. Okay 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 okay. Oh my God يا معود دكافي رحمة دينك. كافي طلقة ما يخلص عندي 5000 طلقة. بسم الله. هاي صاير هاي صاير. بسم الله. كافي كافي رحمة لأمك. ماك يمكن اكو واحد. وين اولي هسه؟ وين الطويهي؟ اطلع لي بعد واحد، اطلع لي، اطلع لي بعد واحد، اطلع لي. خلي يطلع لي بعد واحد. ايه خربانة خربانة. هي خربانة خربانة. اطلع منها، ما تقدر تطلع منها. انت مخبي. هلا تعالوا انتو مو مال هيك سوالف. تعال ابلع لك ابلع لك ابلع لك ابلع لك. شنو هذول؟ لا تعالوا تعالوا. بعد هي صارت ما تخوف، خفنا شوية بعد كلها للمخافه. Okay nice. تعال تعال ايش فيك ايش فيك؟ ما تقول ايش فيك؟ فيك بطلقه واحدة شقك شق. شنو هاي؟ Nice nice. صعد فوق مصعد هذا. حلو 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 هواية حلو. شنو هذا؟ صالقينهم دوب. خزن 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 رحمة لأمك. خزن واخيرا خزن. حتى بدنا نعلس نرجع منها. ما طول خزنا الدنيا راح تحترج. تمام. صوت تليفون صوت تليفون يا عيال صوت تليفون. عبر. اوه يا هاي طويلة طويلة. Oh my God. تتدخن بابة الخايسة. وين حاطة الجقارة؟ ما تقدر تلزمها هيك يعني شنو؟ Mother Miranda. هذا تبع عليه؟ I regret to inform you that Ethan Winters has escaped that fool Heisenberg. وهربت منك هم حيوانه. Because he is in my castle and has already proven too much for my daughters to handle. When I find him. No, Mother Miranda. Yes, of course, I understand the importance of the ceremony. I won't let you down. Okay. To hell with the ceremony! That man will pay for what he's done. أحا. أشوفكم بالحلقة الجاية. باي باي.